ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله ومن يؤمن بالله يهد قلبه والله بكل شيء عليم. المرض تارة يكون تكفير من السيئات ومحض خير للعبد كما أصاب الرسل، يكون رفعا لدرجاتهم وليتأسى بهم، وتارة تكفير للسيئات، وتارة العقوبة. المرض أنواع، يعني يقول النبي صلى الله عليه وسلم: يريد الله بخير يصب منه. ويقول صلى الله عليه وسلم: ما أصاب من هم ولا غم ولا نصب ولا وصب ولا أذى حتى الشوكة تصيبه إلا كفر الله بها من خطاياه. ويقول صلى الله عليه وسلم: أشد الناس بلاء الأنبياء ثم الصالحون ثم الأمثل فالأمثل. وقد أصاب أيوب وهو نبي الله مرض عظيم. فالمرض يكون لرفع الدرجات، ويكون لتكفير السيئات، ويكون لعقوبة في بعض الأحيان. ربك حكيم عليم جل وعلا، هو الحكيم العليم فيما يقضي ويقدر من أمراض وغيرها سبحانه وتعالى. يقول جل وعلا: وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. ويقول جل وعلا: ما أصاب مصيبة إلا بإذن الله ومن يؤمن بالله يهدي قلبه. ويقول جل وعلا: ما أصاب من حسنة من الله وما أصاب من سيئة من نفسه